يلا كل واحد يروح على شغله، وهي القصة نسوها ولا كأنها صارت. يلا. أمرك عمي. أمرك زعيم. عبود. مرني زعيم. استنى أنا عاوزك. إيه لعيونك. اسمعوا، لا مشاكل بالحارة ما بدي، فاهمة؟ بعدين ما لقيت غير فارس ترمي بلاك عليه. هذا فارس لتشوفه شاب صغير، والله إذا جد الجد بياكلك أكل. إيه؟ مني كلمتين، إذا بتعمل أي مشكلة بالحارة، الحارة كلها مالك فوتي. لا زعيم، هاي الحارة حارتي وهيك ما بصير منه. عم ترد بوشي كمان؟ عم ترد بوشي؟ واللي بسط الأرض ورفع السما، إذا بدرى إنك عامل مشكلة وحدة صغيرة غير على الحبس ماني مرجعك، فهمان؟ أمرك زعيم، نحن بخدمة الطيبين أمثالك. وشكري بتبعد عنه، وإذا بشوفك معه رجلتينك بالصوت. يلا أحيط. إيه شو عليك؟ والله لسه ما شفتوا مني شيء يا أهل حارة اللوز. أهل حكومة ورصاص. يلا شفتها. لك العمى بعيونك العمى. عفوا يا سيدي، استنوني هون. حاضر سيدي. السلام عليكم زعيم. شايفك.